لا بعرف مجلس عسكري، انا بعرف تغيير بس، تغيير السودان ده ينهض بس. غير ده انا ما عارف اي شيء. شوفوا يا اخواننا، انتوا غير انه مجتمع متماسك، انتوا ناس منتجين زي ما قال الخليفة الكباشي. ان احنا الوضع الماشي ده المخرج، امشوا لنا في الاتفاق الاطاري ده المخرج البلد، ما في غيره، ما في غيره. الان يا جماعة نحن ما عندنا شيء، حتى مرتباتنا انتوا شايفينها مرتبات ما في. بلد تمشي كيف؟ انت داير تقول لي استمر؟ هو انا كان بستمر بقعد 13 شهر و15 يوم بشكل حكومة؟ هذا كلام كده اخواننا صحيح؟ 13 شهر و15 يوم ما شكلنا حكومة. داير تكبشنا الليلة بتسوي لنا انت، بتلقى لنا قلب ولا بتلقى لنا شنو؟ ها؟ كلام ده ما صحيح. وانه هوي امشونا في الاتفاق الاطاري ده. كان ما داير البلد يتفرتك، وما داير البلد تجوط، وما داير البلد تحصل فيها مشاكل، خلونا نمشي نتفق. هسه انت قلت انا عندي 35,000، في زول بيجبرك بيشيل دايرتك دي منك؟ في زول بيجبرك؟ ما في. خلاص نتفق. اتفاق الاطاري ده يا جماعة حددوه قالب جاهز، ورقة زي دي فيها 8 ولا 9 لسه بيقولوا بسيطين، ديل هم اللي بيقولوا الكلام ده، هم اللي حددوا الكلام ده، ما في زول شريك معاهم. الناس ديل هم مضوا على الموضوع ده وكتبوهم. يا جماعة هو الكلام ده ما بيبقى، قالوا بيبقى. هي الكلام ده ما بيبقى، قالوا بيبقى. ما بتنطوا تاني، ما بترجعوا، قالوا ما بنرجعوا ورا، لقدام لقدام. يلا بسم الله الرحمن الرحيم على قدام دي، يا هي قدام الليلة ولا بكره، عشان كلام يكون واضح. والله ما بنرجع ورا عشان نكون معكم واضحين، والله ما بنرجع ورا. اتفاق ده حنكمله، والاتفاق ده مخرج البلد، اتفاق ده مخرج البلد. أن احنا يا جماعة برضه عشان تكونوا عارفين الاتفاق بتاع نائب تغيير 25 ما عشان يجيب حزب معين، أن احنا قلنا توسعة المشاركة، ده الاتفاق. حتى حمدوك مفروض يكون مستمر، نشاوره دار تستمر يا اخوي ولا دار تمش؟ لو دار تمش مرحبا بك، ونجيب لك طيارة خاصة سافر. دار تستمر استمر، لأن كان في انسداد. لكن أول ما البيان طلع الموضوع اتقلب. احنا يا جماعة زول مرق بشارع عشان تكونوا عارفين، من البيان ده طلع أي زول قام لي بشارع هاي يغشوكوا ساكت. أن احنا ما منافقين، والمنافق الدرك الأسفل من النار. أن احنا خلونا نصدق وخلاص، احنا الكلام ده قبلناه وبالتوافق وناس رضوا به، نمشي قدام، نمشي في الاتفاق الإطاري ده ننفذه ونشوف نتائجه شنو. نتائجه العالم ده كله دعمه، الخليج دعمه، الدول الغربية دي كلها دعماه، دول الأفارقة كلهم داعمينه. خلاص ما احنا لاقين دعمي دولي وخليجي، دايرين شنو تاني يا جماعة؟ نحن مربط الفرس وين يا اخواننا؟ الانتخابات، مربط الفرس الانتخابات، ما في زول بيجبرك. لكن الاتفاق ده خلونا نمشي فيه. اي زول داير يجي يكنكش لنا في الموضوع لا ماشي، ده موضوع ده ما بيمشي.